أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. 700 امرأة في الكويت يحفظون القرآن على يد 60 شيخة كويتية مجازة في حفظ القرآن. ألا يحق لنا أن نفتخر بهؤلاء؟ هذا المشروع القرآني النسائي المتخصص المتميز اسمه سابق الزمان واحفظ القرآن. تشرف على هذا المشروع وهذه الحلقات الشيخة الكويتية عايشة الصفي. عايشة الصفي قصتها أصلاً في حفظ القرآن عجيبة وملهمة للجميع. تعالوا معاي نتعرف على هذا المشروع أكثر. طبعا كان هو طبعا البرنامج عبارة عن مرحلتين. نعم. المرحلة الأولى اللي هي بالشهرين، اللي هي تحفظ حفظ اللي سريع. في الصيف. تحفظ حفظ نعم. سريع. نعم. تكون متفرغة ما عندها دوام ولا عندها مدرسة ولا شيء، لكن بعد الشهرين نرد نسوي مراجعة حق اللي حفظته كله خلال سنة كاملة وراها. نعم. نعم. بس يعني فترة تكون مثلا يومين بالأسبوع بس لمدة ساعتين تراجع حفظها اللي حفظته. فقط مراجعة من غير حفظ. نعم. اللي نعم. يعني حفظت بتكمل نكمل لها. نعم. مشروع سابق الزمان واحفظ القرآن بدأ في عام 2010، يستهدف استغلال أوقات الفراغ بالعطل الصيفية في حفظ القرآن، وهو تابع لجمعية حفاظ القرآنية. شيخة عايشة الله يحفظكم، هذا المشروع المبارك سابق الزمان واحفظ القرآن، لماذا هذا الاسم؟ وكيف أتت هذه الفكرة؟ ومتى بدأتم؟ طبعا فكرة سابق الزمان بدأت إن إحنا شفنا في كذا دولة إن هم يحفظون القرآن خلال شهرين، وشفنا التجربة اللي سوتها الكويت ودي مثلا الحفظة والقارئين والقارئات يعني مكة والمدينة يحفظون. نعم. رحلات المدينة والحرمين. نعم. نعم ويرجعون. فإحنا قلنا يعني ليش ما إحنا نطبق هالفكرة بالديرة. نعم. بدل ما يسافرون ويتكلفون نعم. يعني فلوس مثلا أو تذاكر أو غربة. نعم. ويحتاجون محرم فإحنا ليش ما نوفر هذا المشروع لهم. نعم. بالديرة ونجرب إن شاء نعم. الله. وكل شيء سبحان الله يعني يسرها الله. الله يسر بالبداية. نعم. الواحد بس نعم. نيته نعم. تكون لله إن شاء الله. وهذا هذا الشهرين تختم فيه القرآن كامل في هذا الشهرين. طبعا الناس قدرات يعني مو الكل نعم. راح يعني نعم. تقريبا أول سنة سجلوا معنا 70 طالبة. نعم. طبعا اللي تخرجوا وحفظوا القرآن كامل يمكن 14 وحدة. تبارك الله. بس إنه يعني الباقي هم حفظوا يعني نعم. أقل وحدة حفظت زهراوين. ومن بداية المشروع إلى الآن كم طالبة ختمت القرآن كامل وأخذت السنة؟ اختموا القرآن يمكن 150 طالبة. تبارك الله. تبارك الله على مختلف الأعمار. نعم. نعم. واللي خذوا سند 22 طالبة. كذلك عندنا شيخاتنا ما شاء الله تقريبا 63 شيخة. أنت المشرفة على هذا المشروع، مشروع سابق الزمان، الشيخة عايشة الصفي الله يحفظها، وأنت لك أصلا قصة مع كتاب الله سبحانه وتعالى. الحمد لله. شنو قصتك مع القرآن؟ أنا سمعت اليوم أنت وصلتي تبارك الرحمن إلى القراءات، أخذتي القراءات. الحمد لله. أينا. شنو قصتك هي؟ قصتي مع القرآن إني أنا أول شيء أنا كنت مدرسة رياضيات. نعم. بعد التقاعد يعني قلت الحين ما عندي شيء أسويه وكذي، خليني أستغل الوقت في شيء ينفعني يفيدني. فسبحان الله يعني تقدير رب العالمين دائما أنا أحس أن رب العالمين يدبر لي أموري. نعم. هني كان عمرك 40 سنة؟ كان عمري تقريبا 36 سنة. نعم. لما تقاعد. نعم. بديت مركزنا اللي فاطمة الوقيان سووا مشروع تحفظين القرآن ب3 سنوات ونص. نعم. عشان أقول خل أسجل معاهم. نعم. سجلت والحمد لله رب العالمين يعني ختمت قبل المدة المعينة. نعم. الحمد لله. والشيخة بعد مسكتني حلقة فبديت أقرأ عندها بصف وأدخل صف ثاني أعلم. نعم. يعني الله. أتعلم وبعدين أعلم.
أنا أقول لك عندي طالبة عمرها 70 سنة نعم. حفظت القرآن ب6 سنوات. تبارك الله. يعني بدأت كم عمرها؟ بدت يمكن على 70 أو نعم. أقل من 70 شوية. نعم. واختمتها وهي تقريبا 76 تبارك 77. الله تبارك الله. وبدت مرة ثانية تراجع عندي، قالت حسيت تفلت. نعم سبحان الله. بدت تراجع، وصلت سورة هود وتوفت الله يرحمها. لا إله إلا الله. الله يرحمها. كانت حريصة على القرآن الله أكبر. مع إنها كانت مريضة، معاها جلطة بالرأس الله أكبر. ومعاها غسيل كلى تغسل، الله. وحريصة على الحلقة، ما تخلي الحلقة، الله أكبر. وتبكي لما كل ما تقرأ القرآن تتأثر وتبكي فيه. يعني الله. سبحان الله. الله أعطاها القرآن. الله يعني أعطاها الله القرآن. أعطاها القرآن في نعم، نهاية. نعم. يعني نعم. النبي عليه الصلاة والسلام يقول إنما الأعمال بالخواتيم، وختمت حياتها بحفظ القرآن، مراجعة القرآن إلى سورة هود. هذه حلقة يعني بصراحة استثنائية بالنسبة لي أنا، إن احنا تكون بإذن الله هي تشجيع لكل نساء الأمة، كل نساء الأمة الإسلامية. الحمد لله. كل من يشاهدنا الآن بإذن الله يتأثر بهذا الكلام ويبدأ بداية حقيقية مع القرآن. يعني عشان أقول لك أنا مو علشان يعني علشان اللي قاعد يتعذرون بالمشاغل وهذا، يعني أنا بعد ما حفظت القرآن قلت أبي أتعلم العلم الشرعي. يعني نعم. أنا ما فدخلت كلية الشريعة. نعم ما شاء الله تبارك. الحين كم أنا- عمرك دخلت كلية الشريعة؟ الحين عمري 62 تبارك يمكن الله. دخلت، نعم. والحين بتخرج بعد أسبوع إن شاء الله. تبارك الله. إن شاء الله. تبارك الله. يعني أنا ما أدري شنو أقول، لكن إن يعني شاء أنا الله. لو أترك إن شاء الله كلامك ربي فقط في يتقبل. هذه الحلقة ربي وما يتقبل. أتكلم ولا كلمة، ربي هي يتقبل. أعظم رسالة لكل نسائنا. فالحمد لله بعد ما ختمت قلت خل أراجع القرآن. فتحوا مسابقة الأمير. نعم ذاك الوقت. فأي نعم، فشاركت فيه معهم والحمد لله رب العالمين، الله وفقني. فهني اللي دق علي يبشرني أنا فايزة نعم. كان الشيخ أحمد طرابلسي نعم. الله عبد يحفظه. الرحمن. فقال لي شو اسمه، نعم قال لي ام قصي ليش ما تاخذين سند؟ ما ادري شنو السند كان، نعم. شنو السند وهذا، وشرح لي وقال لي. قلت منو عاد اي شيخ؟ كان يقول عندنا الشيخ مأمون كاتبي نعم. زاير الكويت وكذا يعطي سند. خل شو اسمه شوف موعد وكلميه وطلبي منه. سبحان الله، رحت المركز يوم ثاني ولا الشيخ نفسه جاي زياره للمركز الله أكبر. في بيان. في بيان. سبحان. بعد الله سبحانه وتعالى يسر لنا الشيخ عبد الرازق. نعم. الشيخ عبد الرازق الله يرحمه يعني ختمنا على ايده قراءة العشر الكبرى نعم. الطيبة وعطانا سند فيها والحمد لله. تبارك الله. فأنا أقول لك اللي يقول أنا مشغول ما عندي وقت، صراحة أنا لما كنت أحفظ القرآن كان صدق أنا متقاعدة. نعم. بس كان عندي طفل صغير نعم. 2 وكان عندي حفيد شايلته على كتفي بعد، الله الله أكبر. لأن بنتي كانت تدرس نعم. وأنا ماسكة الله أكبر. ولدها. ومع هذا فعندي 2 ربع يعني، ومع ذلك أحفظ المصحف بإيد وشايله الحفيد الله بإيد وهذاك يمشي وراي. الله أكبر. فما في لا يعني ما ادري، انا اشوف انه يعني الواحد يطلع له ساعه. نعم. يعني اليوم 24 ساعه، يعني مستحيل ما عندي ساعه. نعم انا ساعة للقرآن. حق القران. نعم. اصك علي الدار يعني نص ساعه أي نعم. احفظ. اي نعم. ربي يعني اسال الله يتقبل. سبحانه وتعالى تكون هذه الحلقه هي اعظم واجمل وايسر رساله لهم لحفظ القران ان شاء الله. وسام القرآن. بعد لقائنا الجميل مع الشيخة عائشة عسى الله يحفظها، ما اعتقد اليوم في عذر لاخواتنا وامهاتنا وكبار السن انهم ما يحفظون القران. الشيخة عائشة بدت اصلا بحفظ القران وهي كبيره في السن، واليوم تبارك الله هي تحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى بالقراءات العشر وتعلم القرآن. احنا لما نقول كبار بالسن شنو نقصد؟ يولي شباب اعمارهم 30 سنة يقول انا كبير في السن وطافني القطار وما اقدر احفظ القرآن. ضيفنا اليوم وحافظنا اليوم بدأ بحفظ القرآن وعمره 49 سنة، واليوم هو خاتم كتاب الله سبحانه وتعالى حفظا بإتقان. خلونا نتعرف أكثر على قصة الغالي الدكتور موسى المزيدي. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
دكتورنا الغالي، اليوم اللي يتابعونا من كبار السن وكبار القدر غالبيتهم يقولون طافنا قطار حفظ القرآن، وإذا شافوا واحد من عيالهم أو أحفادهم حفظ القرآن قالوا له يا بختك ليتنا نرجع إلى عمرك ونحفظ القرآن، كأنهم خلاص في هذا العمر ما يستطيعون حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. حدثنا عن تجربتك، نبيهم يستفيدون منك دكتور. نعم والله، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أنا حفظت القرآن وكنت أبلغ من العمر 49 سنة ما شاء الله، و10 أشهر و15 يوم. ما شاء الله تبارك نعم. الله، لأن من أهم الأيام تحافظ ما شاء الله تبارك الله، لأن من أهم الكتب اللي ينبغي أن تحفظ الله أكبر. كتاب الله، فعرفت الوقت بالأشهر وبالسنوات وبالأيام. ما شاء الله. أحب أقول بأن أختي اللي تكبرني حفظت القرآن وعمرها 64 سنة. تبارك الله. نعم تبارك الله. فاحنا موجود هذا عندنا بالأهل. أخي الكبير حفظ القرآن وعمره تقريبا 69 سنة. فحفظ القرآن وأنت كبير أمر عادي جدا، الذاكرة قوية جدا وعندها الله. قدرة عجيبة على الحفظ. الله سبحانه وتعالى خلق هذا الدماغ بطريقة بحيث يستطيع أن يحفظ القرآن في أي سن. يكفينا علما بأن كثير من الصحابة حفظ القرآن كاملا وهو كبير في السن. عليه الصلاة والسلام آخر آية نزلت عليه وهو كان يبلغ من العمر 63 سنة. شيخ القراء الشيخ محمود خليل الحصري، أنت التقيت فيه في أمريكا، وإحنا نقول يا حظك التقيت في الشيخ رحمه الله. نعم. حدثنا عن هذه التجربة. الله أنا محظوظ جدا. نعم. أني ألتقي بشيخ القراء. اتصل فيني الدكتور هشام عندنا في ولاية إنديانا مدينة لافييت اللي أنا كنت أدرس فيها. نعم. فقال لي الشيخ محمود خليل الحصري موجود في مسجد الأمين الله. في مدينة جيري إنديانا على بعد 1.5 ساعة. نعم. إيش رأيك تروح تجيبه؟ فاتصلت بأخي وحبيبي عبد الحميد بن ناجي، هو عنده سيارة ما عندي. نعم. فقلت له ايش رايك نروح نجيب الشيخ مباشرة؟ وافق. رحنا 1.5 ساعة، أخذنا الشيخ ركبناه بالسيارة 1.5 ساعة. هذه في أي سنة؟ 1973. نعم. 1.5 ساعة ونحن نستمع إلى تلاوة القرآن من فمه الله. إلى أسماعنا في السيارة مباشرة. الله. في السيارة الله. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. دكتورنا الحبيب، أنت عندك سر من أسرار حفظ القرآن هو اختيار مصحف واحد تحفظ منه. شنو هذا السر؟ ولماذا هذا السر اللي اخترته؟ أصلا أنا أنصح الجميع نعم. أنه يلتزم بمصحف واحد ما يغيره. نعم. ويكتب اسمه عليه حتى ما في غيره يستعمله. هو الوحيد اللي يستعمل هذا المصحف. الله. ويكون موجود معاه. نعم. وين ما يروح يكون موجود وقريب منه. نعم. نعم. فالمصاحف مختلفة. نعم. من حيث بداية الآيات ونهايتها. أنا بدأت أحفظ على المصحف اللي هو طبعة بولاق يسمونها القاهرية. نعم. القديمة، حتى يرسم المصحف في ذهنه. حتى يرسم المصحف في ذهنه. نعم. وأنت تقرأ القرآن اللي تقلب الصفحات. نعم. الله أكبر. وأنا متأكد أن هذا موجود عندي كذلك شيخ فهد. نعم. فأنت تتلو الصفحات تتقلب في ذهنك. صحيح. بالمناسبة أنا لست مع الحفظ من خلال الآيفون أو السمارت فون. نعم. أو النقال نعم. الذكي. نعم. لأن أنت من تعرف الصفحات وحجم المصحف. نعم. حتى حجم المصحف يساعد. وبركة لمس المصحف يعني. لمس المصحف. يعني نعم. أنت وين بربع المصحف ولا بنص المصحف ولا في نهاية المصحف. الله. كل هذا يساعدك على الحفظ. ثم بعد ذلك حينما تخرجت وذهبت مرة أخرى لتكملة الماجستير والدكتوراه استكملت مسيرة الحفظ إلى أن حفظت 17 جزء حينما نلت شهادة الدكتوراه عام 1981. حتى قررت أني أنهي حفظ القرآن بتاريخ 15/10 من عام 1998. دكتور، في سنة 98 هذه السنة سنة فاصلة. نعم. هذه السنة اللي أنت أقسمت فيها أنك راح تغير أهدافك في الحفظ. نعم. شنو صار فيها السنة؟ يوم شفت نفسي بطيء في الحفظ والانشغال في كلية الهندسة. نعم. كوني عميد مساعد للشؤون الطلابية. نعم. انشغلت مع 2500 طالب. شفت نعم. أن عجلة الحفظ بدأت تتباطأ بشكل عجيب.
فقلت لا، المسألة تحتاج إلى قسم. الله. كنت أحفظ يومها 17 جزء، باقي لي 13 جزء. نعم. تصور مع هذا القسم انطلقت. نعم. كل خلية من خلاياي انطلقت. الله. قسم وعهد. برا بهذا القسم. الله أكبر. وأنا أنصح الجميع أنه لا مانع أن الواحد يقسم. نعم. أو يأخذ على نفسه عهد. نعم. أعاهد الله أو أعاهد نفسي. الله أكبر. يجد نفسه منطلقة. الله أكبر. كل خلية تنطلق. جميلة هذه الكلمة، كل خلايا جسمك يعني انشغلت معك مع هذا القسم. انشغلت. الله يجزيك. فحققت الهدف في 2 بدال 4 سنوات. تبارك فأتممت حفظ القرآن بتاريخ 6 يوليو 2001. 6/7/2001. عمرك 49 سنة. نعم. تبارك الله. وحفظت في 2. هذه رسالة اليوم إلى كل من يشاهدنا اليوم من كبار السن وكبار القدر اللي يتابعونا، أمهاتنا وآبائنا. هذا المثال، إحنا لا نروي قصة من الخيال. اليوم الدكتور أبو يوسف عسى الله يحفظه ويطول في عمره مثال لكم. ليعلم الجميع بأن تكنيك الحفظ يختلف تماما عن تكنيك المراجعة. حفظ القرآن سهل، لكن المراجعة أصعب من الحفظ بكثير. المراجعة لازم تضبط المتشابه، ثم تكنيك المراجعة تستفيد من الطوابير وما أكثرها. دكتور، تكنيك الطوابير، شنو هذا التكنيك الجميل هذا؟ نبي نتعلمه معاك. تكنيك الطوابير، والله مصطلح حلو هذا. اي لا، جميل جدا، أسمعها. يحفظ اليوم عند المشاهدين. تكنيك الطوابير، أنا عددت الطوابير اللي الإنسان يوقف فيها وينتظر دوره. نعم. فأحصيتها فوجدتها 100 من الطوابير. الله. 100. الله. من طابور الانتخابات. نعم. لمجلس الأمة، هذا واحد. مجلس نعم. البلدي. الله. من طوابير الخبز. نعم. من طوابير الجمعيات التعاونية. تأخذ المصحف وتراجع. نعم. نعم، أتذكر أني أنا راجعت سورة من السور أثناء انتظاري في طابور البنزين. نعم. وسورة أخرى أثناء انتظاري لطابور الخبز. قبل ما نختم دكتور، عندي مداخلة ودي نسمعها أنا معاك وأبي أسمع تعليقك عليها. الله يسلمك دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم يوسف موسى المزيدي. أود بداية أن أحمد الله سبحانه وتعالى على نعمة الوالدين، الوالدة الفاضلة المربية والوالد الدكتور موسى المزيدي الله يحفظه، اللي يعتبره قدوة لي في إصراره وتركيزه على تحقيق أهدافه، والحمد لله الذي مكن من حفظ القرآن الكريم. وأتمنى أن يكون عندي الصبر والعزيمة وأن يرزقني الله بحفظ القرآن الكريم، ونقول له شكرا على حسن التربية، والسلام عليكم. شو المفاجأة؟ هذا ولدي يوسف. اي نعم. وانا ابو يوسف معاكم. اي نعم. شو المفاجأة؟ الله يرضى لي عليك. البارحة مكلمة ما قال لي. احنا حريصين انه ما يقول لك اصلا. اي والله. هذا الابن البار يتكلم بشموخ ان هذا هو والدي الدكتور موسى المزيدي، يتكلم بعز انه هو قدوتي. شنو كلامك لابنك يوسف؟ ابني يوسف وإخوانه الأربعة منذ الصغر حرصت على أن يتتلمذوا على شيخ. ثم يوم دخلوا الجامعة انشغلوا في هذه الحياة، لكن الهدف موجود. نعم. أنا إذا أنا أبوه عمري 49 سنة، هو ما زال أقل من 49. نعم. فأتمنى وأرجو من الله أنه يكمل الحفظ قبل أن يصل إلى سن 49. يا رب. وهو كل آية أنت تحفظها هي في ميزانهم إن شاء الله دكتور، بإذن الله عز وجل. هذا الأب المبارك يعني، والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وذرية بعضها من بعض. آمين. هكذا يقول القرآن. فإحنا فخورين فيك دكتور. الله يسلمك. وهذا اللقاء عزيز علي جدا، وهذا بإذن الله يكون رسالة وقيمة لكل من يتابعنا من كل أطياف المجتمع، وأهمهم كبار السن وكبار القدر. جزاك الله خير. الحفظ في الصغر كالنقش على الحجر، قاعدة صحيحة 100%. نحن دائما ننصح بأن تحفظ القرآن وأنت صغير في السن حتى لا تنشغل مع مشاغل الحياة، ولكن أن تصل متأخرا خير لك بأن لا تصل. الله سبحانه وتعالى يسر حفظ القرآن لكل الأعمار وفي كل الظروف. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. الدكتور موسى المزيدي وأخته وأخوه حفظوا القرآن وهم كبار في السن، وهم من واقع مجتمعك ويعيشون نفس ظروفك، دكاترة في الجامعة وآباء وأزواج وحفظوا القرآن. أنت ما هو عذرك؟ أنصحك من الآن أن تبدأ بحفظ القرآن وتعزم على ذلك.
وبإذن الله سوف تحصل على وسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه عطرا تفوح شذاذه الأفواه. حينا فتأخذنا الحياة والعين تبكي علها تلقاه. فحفظته وغدا وساما قد علاه صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه.